صحيح. خلنا نسمع شيء. تضيق نفسك عليك وتطول دروبك، وتحس بأن البشر ما هي على دربك، لا تجامل وتنتظر وتغير اسلوبك، خلك مثل ما انت، كل نوده بقربك. أدري بأنك تضيق أحيان من ثوبك، ولا ضقت محد من العالم يفكر بك، لا ضاقت النفس قل يا الله مطلوبك، الله هو الواحد القادر على كربك، لا تصير في دائرة وتطالع عيوبك، افرد جناحك وشق الغيم مع سربك، والحاسد اللي يدور لحظة غروبك بيضيع الدرب من شرقك إلى غربك. يا صالح إن كان طعم المر في كوبك، ترى التفاؤل يزود من حلا شربك، وخلك من فلان بقروبي وبقروبك، الوضع هذا ترى ضايع ومتشربك، ابقى صديق الجميع وسووا ما جوبك، لأن المواقف فعل الطيب تفخر بك. الله عليك. الله عليك. الله يسلمك.